غرفة مستعملة 6 أبواب، طابقين، داخل خارج صاج. الأطراف بابتين ملحق، بالنص بابتين مرايات وجواهن مجرات، الطرف الثاني بابتين وملحق. الغرفة كلها مرفوعة من الأرض، كلها مرفوعة، يعني يقدر واحد ينظف جواها. هاي الغرفة كلها تصير دنك جاوي، كلها لف جاوي، قبل ما داير ما داير الباب قبل ما جاوي، داخلها صاج. هاي البابتين اللي بالوسط مجرات، هذا النص مالته هيك يصير مرفوع، داخل وخارج صاج الغرفة. هاي الزاوية مالتها مجر بيها من جوا. غرفة سيت واحد كلها، هذا الكومود مال شرباية كلها مدورة أركان جاوي. هاي غرفة كلش نظيفة. هذا الكومودي، هذا الراس العالي، هاي السطحيات مالتها، راس العالي، الراس الناصي، هذا الكومود الثاني. هاي التاج مالتها يصير تطعيم صاج ودوشمة، صاج ودوشمة مطعمة، نظيفة حلوة مرتبة، داخل وخارج صاج، قبل ما جاوي، دنقة جاوي. هذا الميز تواليت مالتها يصير 3 مجرات وصفحة يصير باب ومجر، وهذا التاج مالته. هاي النظافة مالتها. غرفة أختي الجديدة، داخل وخارج صاج، كلها دنك جاوي، غرفة مرتبة وحلوة وكلش نظيفة.